مجموعة أجهزة لمساعدتكم في تسجيل أفضل صوت، وكلها من سيرامونيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وحلقة جديدة هالمرة فيها حلول وتقنيات تساعدكم في إنشاء الصوت بإذن الله. خلوني أبدأ بأول منتج من هالمجموعة. الجهاز هذا بيفيد اللي عندهم كاميرات فيها منفذ XLR خارجي، أو حتى بيعتمدوا على وصلة تعطيهم الصوت من منفذ الميكروفون. الكيت الثامن عبارة عن شنطة يجي فيها عدة متكاملة لتسجيل الصوت بشكل احترافي وسهل أيضا. الشنطة يجي فيها الريسيفر الأساسي اللي هو مستقبل الإشارة، واثنين ترانسميترز اللي هم اللي يرسلوا الصوت، وأيضا الترانسميتر هذا تيجي معه مايكات، إضافة لبعض الأسلاك اللي تجي في الشنطة زي السلك الXLR اللي راح يوصل لكم الصوت بشكل ممتاز. مجموعة مصطلحات هتمر عليكم في الفيديو زي XLR، وأيضا ترانسميتر وريسيفر. ترانسميتر واضحة كانت اللي يرسل، ريسيفر اللي يستقبل، فدائما نحتاج لمرسل صوت ومستقبل صوت لإتمام عملية الإرسال اللاسلكي. وأيضا الXLR هو منفذ مهم في الصوت. المنفذ هذا أحيانا يطلب فانتوم باور قوة 48 فولت. هذا الأمر يكون مع الكاميرات الاحترافية ومع أجهزة تسجيل الصوت الاحترافية. شيء من تجربتي، أي مايك XLR يطلب فانتوم باور في العادة بيعطي تسجيل جدا جميل وصوت رائع، ولكن يبغاله تثبيط، يبغاله تعديل، وزنية. فدائما لا تحرموا نفسكم من أمر جدا مهم، تختبروا الميكروفون وحساسيته لالتقاط الصوت. فكل ما زادت الحساسية، كل ما بيلقط الصوت اللي حولكم أكثر، وحتى صوت الهواء، كل ما قلت الحساسية تطلب إنه المتحدث يرفع صوته أكثر. وبرضه تأكدوا من إعدادات موجة الإرسال والاستقبال إن كان في تخصيص للموجة. فلما أرسل على موجة رقم 6 للتبسيط، لازم استقبل على موجة 6. تمام؟ خلنا نكمل مع كيت 8. طريقة استخدام المايكات وتوصيلهم سهلة. تشبك الريسيفر على الكاميرا اللي عندك، وتشغل الترانسميتر وتضبطه على نفس الموجة والقناة الموجودة على الريسيفر. الآن تقدروا تثبتوا الترانسميتر في جيبكم، وتخفوا المايك الموصول فيه في الملابس، وتعلقوه في النهاية على الياقة، وتبدأوا تسجيل من نفس الكاميرا. موضوع مهم، وجهوا الميكروفون إلى نفس المكان اللي حيطلع منه الصوت. للأسف بعض الناس يوجه رأس الميكروفون، وأشوف بعض الأغلاط في المقابلات، إلى الأسفل. مو طبيعة الصوت الانتقال انه ينزل ويرجع، مو طبيعة الصوت كذا. هنا في مستشعرات التقاط صوت في اي ميكروفون، فبالتالي هالمستشعرات تتطلب انه الصوت يجي لها، يطيح عليها كذا، برضو لتبسيط التقنية. تأكدوا انكم مركبين بطاريتين مشحونة في الريسيفر وفي كل من الترانسميتر، والبطاريات بحجم AA. بتكون ابرز مواصفات الريسيفر والترانسميتر هي انهم يجون ب 96 قناة، مجال التردد من 514 ميجا هرتز الى 596 ميجا هرتز. ليش يكون في موجات كثير؟ دائما مع الميكروفونات اللاسلكية لما يكون عندكم موجة، هالموجة في شيء قريب منها جهاز بث وارسال، يمكن ما يكون مايك، يمكن يكون جهاز بث فيديو، يمكن يكون في جهاز راديو قريب لبث مجموعة من الصوتيات أو حساسات. فلما يكون في موجة قريب ترددها من هالموجة، يمكن تخرب عليكم تجربة الصوت إنه يكون كويس. فهنا يمديكم تغيروا ترددات استقبال وإرسال الصوت، بحيث إنه كل واحد تبغوا تقابلوه أو كل ميكروفون يكون ماخذ تردد واحد، وابعدوا الثاني عنه على القليلة 20 ميجا هرتز، يكون أمركم كويس. فلو هنا 500 أو 514، هنا تكون 534. تمام؟ هذا واحد يستقبل ويرسل على نفس الموجة، وواحد ثاني يستقبل ويرسل على نفس الموجة. استشعرت المشكلة ذي من المؤتمرات، فأروح مؤتمر أسوي تجربة تسجيل صوت، ألاقي الصوت قاعد يطلع مشوش. أثري يمكن ناس قريبة مني قاعدة تستخدم مايكات مشابهة أو نفس الموجة اللي أنا قاعد أستخدمها، وبالتالي تجربة الصوت ما تكون ممتازة. غيروا الموجة أموركم زي العسل. الكيت 8 برضو يجي بمدة تأخر تصل إلى 12 ملي سكند، والمجال بين الريسيفر والترانسميتر ممكن يوصل إلى 60 متر تقريبا بدون مشاكل، وبدون ما يكون عندكم عوائق ما بين نفس جهاز الإرسال وجهاز الاستقبال. الشاشة الصغيرة في الريسيفر والترانسميتر تحوي الكثير من الإعدادات، مثل ضبط القناة، ضبط إعدادات الترانسميتر A والترانسميتر B. ليش في A و B؟ لأنه في المثال هذا وفي كيت 8 ذي اللي تعطيكم 2 ميكروفونين يرسلوا ويتم استقبالهم من جهاز واحد، فواحد هو A والثاني هو B، وكل واحد على موجة.
فالاثنين اللي بتقابلوهم ما في اي اعتراض ما بين موجاتهم. بعد التجربة اداء الميكروفون والتسجيل كان جيد ويعطي صوت ممتاز، ولكن احتجنا اننا نسجل اكثر من مرة ونختبر الصوت قبل لا نبدأ نسوي التسجيل الاخير اللي نعتمد عليه، لانه احيانا الصوت يكون عالي بزيادة واحيانا يكون مو مضبوط، فتأكدوا انكم تسووا اكثر من اختبار قبل التسجيل. دائما تسمعوا مصطلح ساوند تيست للتأكد من انه الصوت مع اختباره اموره كويسة. في العادة هذا الشيء تسووه مرة مرتين في كل جلسة تصوير، او اذا كان المكان ثابت تصوروا في بيوتكم على سبيل المثال هي جلسة واحدة وتتأكدوا من الصوت. اذا كانت الظروف متطابقة في كل مرة نسجل ما في داعي نسوي الاعدادات كل مرة. هذه تجربة كت 8، ولو اتكلم على جهاز الارسال اللي موجود معي هتلاقوا دائما في الاجهزة الاحترافية في زر اسمه ميوت اخفاء الصوت او اغلاق الميكروفون. كضيف او كشخص خلف الميكروفون وكمصور اختلافات الاستخدام. فمثلا كضيف اذا انا حاط الميكروفون مركبه علي وبروح وبجي بكل بساطه ضغطي على الميوت يعني انه ما حد هيقدر يسمع صوتي، ولكن كصانع المحتوى نفسه او صاحب الصوت مهندس الصوت يستخدم زر الميوت نفسه لاغلاق الميكروفونات وتحديد مايك واحد هو اللي بيسمع منه الصوت. الامر هذا يكون مانيولي اذا ما كان عنده ميكسر اساسي، ومن هالجزئيه المفروض انه شفتوا عينه للصوت اللي يطلع من نفس الكت 8. سعر العده 2230 ريال، وامامكم العملات الاخرى، وهذا السعر من موقع AAB World. عالم AAB اللي بسم الله تبارك الرحمن عندهم حلول جميله. الاشياء اللي عجبتني في كت 8 انه جوده الصوت ممتازه، وايضا لو اتكلم عن الاكسسوارات فهي كثيره وتساندني في مختلف الاحتياجات، ولكني تمنيت يكون في منفذ اليو اس بي تايب سي على نفس الريسيفرز بحيث انه يمديني اشحنهم بسهوله وما ابغى اضطر ابدل بطاريات، ويمكن هالامر ما يعني لكم الكثير، بدلوا بطاريات اموركم طيبه، ولكن من كثر ما جربت ما يكاد. انتقل الحين للكت 13 حزمه 13. العده هذه مشابهه الى حد ما للاولى اللي استعرضتها، انما هي موجهه بشكل اكبر للهواتف الذكيه. ودكم تسجلوا من الجوال وما ودكم تسجلوا من الكاميرا، يمكن كت 13 هي الافضل لكم، نفس الاولى ولكن هنا اقرب لاستخدام الجوالات. كت 13 او الحزمه 13 هي موجهه للجوالات بشكل اكبر. تعتبر هذه الحزمه حل ممتاز لتصوير الفلوجات او عمل مقابلات اعلاميه باستخدام الجوال فقط. الحزمه تتكون من ريسيفر موجود على عصا يمكن تحويلها الى ترايبود، الى قاعده، وبرضه تقدروا تثبتوا عليها الجوال عشان توصلوه بالريسيفر، وفي 2 ترانسميتر وهم نفسهم اللي استعرضناهم مع كت 8. هنا لازم اوضح نقطه، اذا كل الاجهزه من نفس الشركه زي سيرامونيك في العاده الترانسميترز يمدينا نستخدمهم مع بعض او مع الاجهزه المختلفه بوضع بعين الاعتبار الموجه تكون ثابته في المرسل والمستقبل، ولكن ما يمديكم تحطوا 2 نفس موجه الارسال وواحد فقط يستقبل، نفس الاثنين ما حيتم استقبالهم، فلازم يكون عندكم مستقبل لكل موجة. واللي شفناه في كت 8 انه نفس جهاز الريسيفر في A و B لازم يكونوا منفصلين. الحزمة هذه يجي معها الكثير من الاسلاك في حال ودكم توصلوها باي نوع من انواع الجوالات، لكن مع العلم ان الاسلاك طرفها الاول مايكرو يو اس بي والطرف الثاني يا لايتنينج يا يو اس بي تايب سي. وبرضه بالنسبة للترانسميتر يجي معاهم المايكات اللي تتركب عليهم، وبرضه موجود سلك للميني اكس ال ار وسلك يو اس بي اي الى يو اس بي سي للشحن. الريسيفر في اليسار يحتوي على منفذ الانبوت للصوت ومنفذ للسماعات، منفذ مايكرو يو اس بي اللي راح يتم استخدامه لتوصيل الهواتف، ومنفذ اليو اس بي سي لشحن هذا الريسيفر. في اليمين يوجد 3 منافذ انبوت للصوت، 2 منها ميني 3.5 وواحد منهم منفذ الميني اكس ال ار. استخدام العده سهل، اشبك الريسيفر على الجوال، اضبط موجه الريسيفر على نفس موجه الترانسميتر، ثبت المايكات وابدا تصوير من نفس الجوال. وفي مجموعه جوالات مدعومه بهذا الريسيفر، يبدي لكم تشيكوا نفس موقع سيرامونيك ونفس عالم AAB وتعرفوا منهم وش الجوالات اللي مدعومه. والامر ايضا سهل، اسالوا عالم AAB وهم عندهم مختصين يجاوبوكم زي العسل. تجربة التسجيل من الكاميرا الأمامية حتعطيكم فرصة أنكم تاخذوا الصوت بشكل جيد، طبعا بالذات بيكم توصلوا الصوت صح. أيضا إمكانية أن تستخدموا الشاشة وأنتم قاعدين تشوفوا نفسكم وأنتم تصوروا، فالأمر مناسب لكثير من الظروف، وبرضه يساند في مسألة تصوير محتوى أثناء ما تقابل شخص أو يكون من مسافة بعيدة. على سبيل المثال لو تركت الجوال هنا وأنا رحت، ميزة الميكروفون اللاسلكي إذا أنا مخبي الميكروفون وحاطه مثلا في الجيب وقاعد أشرح حاجة وأصور فيديو في شرح محتوى وأخذ وأعطي في الكلام، أمر جدا حسن. في الميكروفونات اللي زي كذا بتساند إنه تخلي فرصة إن الصوت الممتاز ممتاز مهما أنا بعدت. هذا شيء كويس يناسب في المؤتمرات، في تصوير المحتوى، وصناع المحتوى حيستفيدوا من هالشيء بشكل جدا كبير. فهذه جودة الصوت وأيضا استخدام هالأمر
في الصوت اللي بالميكروفون. ايضا عندكم امكانيه تركيب اكسسوارات متعدده على نفس العصا مثل اضاءات LED وغيرها. تجربه الصوت مع هذه الادوات مفيده جدا في عمل المقابلات السريعه باستخدام الجوال، تصوير الفلوجات وغيرها من المحتوى اللي من الممكن صناعته. سعر الحزمه الحالي 2478 ريال، وهذا السعر حسب موقع AAB World، وامامكم العملات الاخرى. اللي عجبني فيها المايك، جوده الصوت والاعداد السهل، وبالتاكيد عصا الترايبود فكره كويسه يمكن تسهل مساله اجراء المقابلات بدون الحاجه لمسك جوال وجهاز صوت. ولكن بالتاكيد نفس التعليق اللي اعطيته قبل شوي على المنافذ، هنا اقدر اقول موجود تايب سي للشحن ولكن مايكرو USB لاستخدامه مع الجوال، فيظل الامر راجع لكم في الاختيار. انتقل للسمارت ميكسر برضو من سيرامونيك، عده تصوير مع مايكات صغيره احترافيه يتم توصيلها الى الجوال، وهي شبيهه جدا بالكت 13 اللي ذكرناها من شوي، انما نقدر نقول انها النسخه الابسط. تتكون العده فقط من ميكسر يتم تركيب 2 من المايكات فوقه ويتم توصيله بالهاتف الذكي سواء هو جوال اندرويد او iOS، وخلاص تقدروا على طول تصوروا مباشر. الميكسر يجي مع سلكين 3.5 نفس بعض، احدهم للاندرويد والاخر للايOS. ايضا يجي مع سلك ستاندرد XLR الى ميني XLR. طريقه الاستخدام بسيطه، ثبتوا الجوال على نفس العصا الموجود عليها الميكسر، اشبكوا الجوال عن طريق منفذ 3.5، مع العلم انه لو جوالكم ما في منفذ 3.5 هتحتاجوا قطعه ادابتر عشان توصلوا في الجهاز. تقدروا توجهوا الميكروفون بشكل مرن، سواء راح تصوروا نفسكم او راح تصوروا احد قاعد تسوي له مقابله، ويمديكم تسووا واحد يمين لكم وواحد يسار لهم، فجهه لكم جهه لهم. السعر مو مره غالي، نتكلم على حوالي $150 على حسب موقع AAB World، وبكل بساطه موجود رابط الموقع في وصف الحلقه. السمارت ميكسر من خلاله تقدروا تسجلوا الصوت لشخصين، فعليا الشخص اللي هناك وانتو، او تبوا الاثنين لكم براحتكم. تقدروا تعطوا ايضا المتحدث فرصه انه يكون له يمين ميكروفون ويسار ميكروفون. هنا التسجيل حيكون للفيديو، اذا انتم شغالين خاصيه الفيديو، انا قاعد اجرب من الفيديو، فهذا الفيديو المفروض اللي من نفس الايفون، ايضا الصوت قاعد يجي من هالفيديو. ولا ننسى انه هنا استخدمت نفس البلج الادابتر اللي كان يجي مع الايفونات زمان، والحين لازم تشتروه، اللي يخلي اللايتنينج الى منفذ رسمي للميكروفون. وزي ما ذكرت انه الكيبل في له نوعين، كيبل للاندرويد وكيبل للايفون. الالتزام بهالامر يعني انكم اسهل عليكم الاسلوب حق التعديل. الحين لو سويت كذا، فانا كمتحدث لاحظين الشاشه كيف قاعد يتسجل الحين هناك محمد، ونلاحظ انه الميكروفونين اللي موجودين فوق هم نفسهم اللي مثبتين على الجهاز. ملاحظين كنترول الفوليوم اللي موجود هنا. ايضا عندكم خيار الفانتوم على اساس SLR، او لو تبغوا XLR كيبل تستخدموا هنا ميكروفون XLR، او لو بغيتوا زي ما انا حاط يكون شغال طبيعي الميكروفونات اللي هنا. ايضا امر مهم، الصوت اللي انتم شايفينه فيه له مونيتور، وبامكانكم اطفاء وتشغيل هذه المونيتور. يركب على الماكس طبيعي، فنفس القاعده قدرت تقبل الماكس الايفون 12 برو ماكس، ولكن بدون الغلاف لقيت اثبت شوي. يمكن هذا يكون حل كويس للفلوجات، وابنوا احتياجاتكم على حسب المحتوى اللي تبي تصوروه. ايضا وجود الفوليوم كنترول اساس انكم تسمعوا الصوت شيء مهم، علشان انتم من الميكسر تعرفوا جوده الصوت ماشيه تمام طول الوقت ولا لا. ولو صار معاكم في اي من الميكروفونات اللي انا ذكرتهم مشكله هواء عالي، في عندكم شيء اسمه راس القطو، الكات هيد او كات ماف، تحطوا الوبر نفسه. هذه الصوره اوكي، ما الصوره ممتاز واضح. فالمفروض انه الهواء يتلغي بالكامل صوته مع نفس الكات ماف، واستخدمناه نقدر نقول كثير من المؤتمرات، ولكن على حسب نوع المايك، على حسب الكات ماف اللي تقدر تلاقي له. اجي الحين لطقم بلينك 500. بلينك 500 حل جابوه نفس سيرامونيك، بحيث انه يكون متناسب بشكل سهل جدا مع انواع الجوالات هي اندرويد او iOS، وايضا مع تعدد المستخدمين، بحيث انه ميكروفونين مع شخص او ريسيفر مع المهم حوسه كبيره، ويظل حل جدا رايق. فعندنا البلينك 500 TX، وعندنا البي 1 بي 3 بي 4 بي 5 في هذا الفيديو، على حسب النوع، على حسب الجهاز اللي انتم بتستخدموه قيموا الامر. ايضا لازم اوضح انه جهاز الاستقبال الواحد يقدر ينشبك مع جهاز ارسال واحد، وبرضه كل جهاز ارسال يقدر ينشبك عليه ميكروفون خارجي نيك مايك، كذا يصير ينشبك بالطريقه العاديه. ولو تكلمت اول شيء عن التي اكس، فالتي اكس موجود عندكم ترانسميتر على موجه 2.4 جيجا هرتز، في بيلت ان ميكروفون داخلي مدمج فيه، وفي
الميكروفون الخارجي. البلينك تي اكس يعتبر اضافه تقدروا تاخذوه مع الاجهزه الاخرى اللي تحتاجوها، وايضا يعمل مع مجموعه ضخمه منهم، فاي شيء بلينك 500 بيشتغل مع مجموعه البلينك 500 بكل بساطه. الاندرويد والاي او اس المنافذ هي اللي تختلف عن بعض، فتلاقوا انه عندكم واحد حق الاي او اس بي 3 وبي 4 مخصصين للايفون، بحيث انه يمديكم اثنين تسووا مقابله مع احد، يكون عندكم جهازين ارسال وجهاز استقبال واحد مشبوك على جوال، او يكون عندكم في المثال الابسط البي 3 جهاز استقبال واحد وجهاز ارسال واحد. نفس الامر ينطبق مع اجهزه الاندرويد بمنفذ اليو اس بي تايب سي بالبي 5. والحل اللي مو مربوط بالجوالات حيكون عندكم البي 1 اول هذه المجموعه، ونتكلم على جهاز ارسال واستقبال من نفس المجموعه بدون ما يربطوا على الجوال، يمديكم تستخدموهم مع اي منفذ مايكروفون، فيمديكم تشبكوهم مع كاميرات، يمديكم تشبكوهم مع جهاز تسجيل، مع لابتوب، مع كمبيوتر في منفذ مايك ان، براحتكم واستخدموه حسب حاجتكم. وهنا تسجيل صوت من نفس الكليب الكبير، هذا الشيء المزعج الوحيد اللي في ال 500 البلينك 500. اما غير كذا اذا فيكم تعيشوا مع هذا البلوك الكبير اموركم طيبه، خاصه انه يمديكم تستخدموا مايكروفون خارجي فيكون وايرد اللي هو اللاف مايك اللي يجي مع نفس الحل، نفس الطقم حقات سيرامونيك اي اجهزه. من ناحيه اسعار المجموعه هذه كلها يمديكم تشيكوا عليها من نفس AAB World. هذا المحتوى كان بناء على اختبار هذه المنتجات، وما شاء الله لقينا باقه جدا كبيره كحزمه، شيء جدا رايق من سيرامونيك. يعطيهم العافيه AAB World. اضيفوا الى ذلك دائما بالصوتيات عليكم تسووا ثلاث امور اساسيه. شوفوا المنظومه اللي انتم موجودين فيها، وش تبغوا تسجلوا بالضبط؟ هي مقابلات، هي انتم فقط قاعدين قدام الكاميرا وتصوروا، او تصوير خارجي فتحتاجوا صوت خارجي وعزل؟ فهنا لما تعرفوا النقطه الاولى حتعرفوا نوع الميكروفون اللي يخليكم تنتقلوا للنقطة الثانية. استثماركم في الميكروفون جدا مهم، بحيث انكم لا حصلتوا على ميكروفون بكل بساطة يخدم احتياجاتكم، فمو منطقي اني اشتري ميكروفون مخصص للايفون وانا اعرف انه احيانا بستخدم الميكروفون مع الكاميرا، لا، اجيب حل مستدام يفيدني في كل شيء. ونروح كذا للنقطة الثالثة، اختبروا الصوت أكثر من مرة إلين ما تقتنعوا 100% بالكواليتي. وحلول الصوت مو قائمة فقط انه بس احصل على اجهزة وانتهينا، لا، يمكن المجال والجو اللي موجود حولكم. فعلى سبيل المثال خلينا اوريكم شيء بالكاميرا ذي، خلينا نسوي زوم اوت. اوكي، ملاحظين الميكروفون اللي طلع هنا؟ هذا ميكروفون هايبر كوندنسر ميكروفون، فالميكروفون هذا قاعد يلقط الصوت اللي موجود رغم الازعاج الكثير اللي قاعد يصير في المكان اللي حولي، وايضا الصدى الحتمي اللي موجود من البوابة الكبيرة اللي هنا موجودة. فبالتالي الحل اللي أنا أحتاجه هو ميكروفون هايبر كوندنسر، ما ياخذ صوت إلا فقط من هنا وياخذ فانتوم باور. فالحلول والتجارب تخليكم تحصلوا على أفضل صوت بإذن واحد أحد. فالميزة أني أنا مع حركتي ما في مايكات هنا اخربش فيها وانا قاعد اسولف. لما تجروا مقابلات مع احد جميل جدا انكم ما تزعجوه، حط مايك، شيل مايك، حط مايك. يمكن واحد يكون ما عنده الا كم دقيقه بيعطيكم اياها بعد مؤتمر، فهنا تعرفوا ان الميكروفون حقكم لازم بوم، لازم قوي، توجهوه عليه ما يبان في الكاميرا، وعلى طول تلتقطوا الصوت بدون ما تقولوا له حط الميكروفون. في ناس وصدقوني مرت علي انا في المجال من زمان فضل رب العالمين، اجي اقول له ممكن تركب مايك، ايش يقول؟ ياخذ المايك يحط لي اياه يقول لي السلام عليكم ويمشي. ونهاية الفيديو كل فيديو يعطيهم العافية مرة ثانية AAB على هذه الحلول اللي موجودة. كانت مجموعة تجارب، اتمنى انك دائما تلاقوا الحل الافضل والانسب لكم باذن واحد احد في الصوتيات، ويمكن اسوي فيديو كمان عن حلول الصور، ليش لا، والمعالجة. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ايش رايكم اسوي فيديو عن الارسال والاستقبال في منافذ HDMI والكاميرات، لانه ايضا حل مهم وكبير وقاعد استخدمه. اعطوني رايكم في التعليقات واشوفكم على خير.